سلام، مرحبا بكم في قناتي سارة كويزين غوست. من هذا الفيديو تلقاكم في احسن الاحوال وتكونوا في اتم الصحه والعافيه ان شاء الله. اليوم فيديو جديد، النهار ديال الحد. هذا الفيديو هذا غادي نشارك معكم التحضيرات ديال العيد الكبير. بديت معكم لا فيديو من الصباح، شاركت معكم الفطور، وغادي نمشيو ناخذكم جوله في سوق الصالحين بمدينه سلا. غنتسخر من العيد وغادي نعمل لكم جوله في السوق. نتمنى لا فيديو تنال الاعجاب ديالكم. بالنسبه للناس اللي اول مره كتشوف القناه وعجبكم المحتوى، ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا جرس الاشعارات باش يوصلكم الفيديوهات الجداد. وبالنسبه للناس اللي مشتركين معايا في القناه وما كيوصلوكمش لي نوتيفيكاسيون ديال الفيديو، ديزاكتيفيو هذاك الجرس وعاود اكتيفيوه باش يوصلكم لي نوتيفيكاسيون ديال الفيديو. وما تنساوش تخليو لي لاجام على الفيديو باش الفيديو كيطلع وكيشوفوه الناس اخرين في اليوتيوب. شكرا بزاف على الدعم والتشجيع. وهنايا غادي نخليكم جوله في سوق الصالحين في مدينه سلا. وهنا دخلنا للسوق. السوق صراحه كبير بزاف ومزيون، فيه اللي بغيتو كاين في هذا السوق، حوايج خضره اللي بغيتو. هنايا خدينا هاد الباش هذا اولا غير دراقه في البلاصه اللي غتكون فيها الذبيحه في السطح، نحتاجو بحال هذا. خديناه من هذا المحل هذا، الرقم ديالو 658. الا ما كانش القياس اللي بغيتو كاين راه كيخيطوا لكم نيت تما. خدينا 3 على 4 ب 100 درهم، 3 متر على 4 متر ب 100 درهم، هذاك الباش الخضر. وهنايا غادي نعمل لكم جوله في السوق. كاينه هاد البلاصه هذه فيها هاد البلاصه ديال كيبيعوا لي باش هيدا ديال اللي كيداروا في السطوحه. وكاين هادشي ديال الفخار. الصراحه هادشي ديال الفخار مزيون بزاف. هادشي ديالنا التقليدي المغربي، كاين الالوان والشكيلات بزاف والموديلات جداد. الصراحه مزيونين بزاف، عجبوني هاد الكسيعات، طواجن. شو هاد الطواجن شحال مزيون، اشكال وانواع اللي بغيتو. هاد الطويجنات هادو كاين هيدا كاغي، الموديلات جداد. صراحه كاين بزاف د الحاجات. هادشي ديال الفخار عجبني بزاف. راه كاين في هذا السوق هذا، في سوق الصالحين بمدينه سلا، راه حدا دوار الشيخ المفضل، السوق ديال الثوب. وكاينه حتى المواعن. شوفوا هاد الكويسات شحال مزيونين. ما لقيتش مول المحل، بغيت ناخذ هذوك الكيسان ديال اتاي. راه كيتباعوا حتى المواعنات، كلشي اللي بغيتو، داكشي ديال البلاستيك، الصنادل ديال البلاستيك، كلشي اللي بغيتو. وصافي خديت هذاك الباش وغادي ناخذ هذا الفاخر اولا الفحم. هنايا كاينه ديال 7 دراهم وكاينه ديال 10 دراهم. خدينا ديال 10 دراهم ديال الليمون، كيصبر شويه للعافيه. وصافي ودابا غادي نرجع للدار وغادي نشارك معكم واحد الغريبيه اولا حلوه ديال البهله اولا الغريبيه، كل واحد وكيفاش كيسميها. مزيونه بزاف، مقادير ساهله وبسيطه وكتجي غزاله. غادي نشارك معكم المقادير. هنايا عندي خديت اللوز، خديت تقريبا واحد 100 غرام ديال اللوز. الا بغيتو احمصوه، انا كنبغيها تبقى في ديك اللون ديال الابيض، خليته هكاك وطحنته مزيان على شكل بودغ. وعندي هنايا جنجلان محمص، وواحد معلقه كبيره معمره شي ديال القرفه. وغادي نحتاج السكر، كاس السكر، كاس الزيت. استعملت هذاك الكاس ماشي ديال العنبه، الكاس العادي الابيض بهذا القياس هذا. وغادي نحتاج الطحين دقيق والزبده. هاد الزبده 250 غرام، غادي ناخذ غير النص ديالها. غادي ناخذ 125 غرام ديال الزبده. انا خدمت بهذه المارغرين العاديه. غادي نعملها في الكاسرول وغادي نذوبها. وهنا خديت الطحين، غادي ناخذ هاد البول اللي غادي نعجن فيها. عندي هنايا نص كيلو ديال الطحين، 500 غرام ديال الطحين يكون ديال الحلويات. ضفت عليه الزنجلان وضفت عليه القرفه واللوز. وهنايا غنضيف كاس ديال الزيت، كاس ديال السكر، كاس ديال الزيت، كاس ديال السكر، 2 ساشيات ديال الخميره الحلويات. وهذيك الزبده اللي دوبت 125 غرام ديال الزبده اللي دوبت المارغرين غنخليها حتى تدفى اولا تبرد، عاد غادي نضيفها للخليط وغادي نجمع. هنايا زيت نص كاس، هذاك الكاس اللي عملت ديال الزيت
ضفت النص ديالو ديال الزيت باش تجمعت لي بحال هيدا. عطيتكم مقادير مضبوطه وناجحه 100%. نتوما تشوفوها كي كتجي غزاله. كاس ونص ديال الزيت، هذاك الكاس اللي عبرت به انا وريت لكم، هذاك الكاس الابيض، كاس ونص ديال الزيت و125 غرام ديال الزبده. كتجي على هذا الشكل هذا، كتبقى تفرتت بالحق، كتكون كتجمع في اليد. خرجت لي هاد الصينيه هذه، عملتها مباشره فوق الصينيه. هاد الصينيات هادو القدام ديال الحلوى، ونبقى لي عملته في هاد الصينيه هذه ديال الفران. صافي غادي ندخلها طيب في الفران يكون سخون على 170 درجه من الفوق تتشقق عاد، وما نخليهاش تتحمر، غير تشقق. نطلعها طيب من التحت، عاد نهبطها عاوتاني تحمر واحد شويه، تاخذ هذاك اللون المذهب. كل واحد كيفاش كتعجبو، كاين اللي كتعجبو هيدا محمره، كاين اللي كتعجبو تبقى بيضه، كل واحد وكيفاش. كتجي مزيونه بزاف. انا عطيتكم مقادير مضبوطه وكتجي لذيذه، والمقادير ديالها ساهله ما فيهاش بزاف ديال المقادير. وصورت معكم هذه الصينيه الثانيه حتى هي. هادو هنايا جوج بغيت نحركم، ما تاديوهاش وهي سخونه، تخرجوها من الفران، خليوها حتى تبرد تماما. انا كنت كنصور كنصور حتى في الانستغرام. دخلوا عندي الصفحه ديالي على الانستغرام ساره كويزين غوس، كنزل تما فيديوهات قصار داخل. وتفتوا لي جوج، حركتهم وبغيت نحيدهم وهي باقا سخونه، خليتها تبرد مزيان. بردات عاد حيدتها من الصينيه، وكتجي على هذا الشكل هذا. عملتها في الطبسيل، نزلت على هذا الشكل هذا، شوفوها معايا. كتجي هشيشه وكتذوب في الفم. نتمنى لا فيديو تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تخليوا لي لاجام ديالكم. شكرا على المشاهده، والى فيديو قادم ان شاء الله.